نلتقي من جديد أصدقائي بدرس رقم 2 لكي نكمل مع بعض ما تم شرحه مما هو موجود ضمن مجلد CUS. أقترح أن نبدأ بتشغيل البرنامج لكي يتم الاطلاع بين المجلدات والبرنامج. إننا اليوم سوف نأخذ ما هو موجود ضمن CUS. يوجد الملفات التي تأخذ الأرقام 11083 11082 11001 وهي ملفات خاصة بالكتب. لننقر إحدى هذه الملفات. عندما تم تصميم كتاب معين، نلاحظ الحركة الموجودة في هذا الكتاب. هذا هو الكتاب الجديد، فإذا تم إعطائه رقم. هذا الرقم تم بمساعدة NE لكي نعرف إلى أي رقم توصلنا، ولكن يوجد قالب أو NUM. هذا الNUM هو الذي يقوم بتخزين مؤقت للبيانات وثم يحفظ برقم معين. لنطلع على البرنامج ثم نعود ونشرح تفاصيل دخول الNUM. عندما نطلب كتاب جديد نكون قد نقرنا على زر كتاب جديد. هذا هو كتاب جديد. عندما يتم النقر نلاحظ أن هنا لا يوجد أي ملف إكسل تم فتحه إلا الأساسي، ولكن عندما ننقر ويتم تعبئة البيانات، لنفترض هنا هذا الزر الأول يتحقق بوجود تكرار، لأن البيانات فارغة تم تسجيل أنه يوجد تكرار. هذا الزر الأول. الزر الثاني هو الذي يقوم بلحظة أخذ البيانات وحفظها بالNUM وثم طلب حفظ باسم للNUM. في هذه الحالة نحن نكون قد انتهينا في هذه الحالة نكون نحن قد احتفظنا بما هو موجود كNUM، لكن هذا الملف تم تسميته باسم جديد. سوف نلاحظ التغييرات التي سوف تحدث. الآن سوف يتشكل لدينا ملف إكسل رقمه 1184. سوف نطلب كتاب جديد. هذا الكتاب جديد. نعطيه لنفترض تصنيف، نعطيه رقم باركود، نعطيه اسم، من 1 إلى 3 سنوات، عدد الصفحات. عندما نضغط أوكي الأولى، الأوكي الثانية يقوم في لحظة في فتح ملف NUM وأخذ هذه البيانات إليها، ثم حفظ هذا الملف برقم، وإغلاق ملف NUM بدون حفظ. فإذا الآن لنتابع ولنرى أنه تم إنشاء ملف جديد وبمساعدة الNUM. أما الNUM لم تتغير كحفظ. عندما أردنا حفظ الNUM حفظناها كحفظ باسم. لنطلع على 1184 ونلاحظ البيانات التي تغيرت. نلاحظ أخذ الباركود، أخذ الاسم، أخذ طبعا هنا مسجل موقع لكنها هي عدد صفحة. وعندما ندرج الأعمدة إلى
الوسط قليلا نلاحظ يوجد الكشف الخاص الذي يشاهده المستخدم. هذا الكشف الذي يسجل حركة الكتاب دخول وخروج وإخراج. الآن سوف نطلع إلى ملف NewM. نلاحظ هذا الملف رقمه 1184. أما ملف NewM إنه مشابه تماما لكن باسم NewM. هذا هو الملف، يوجد فيه بيانات فارغة. الخطوة الأخيرة التي أردت أن تكون معروفة لديكم هي الدخول إلى برمجة الجديد. الدخول إلى برمجة الجديد والاطلاع أننا ضغطنا زر NewM، ضغطنا الزر وتم فتح NewM. عندما نطلب Alt F11 هذه هي الواجهة الأساسية. أما واجهة الكتاب جديد نلاحظ أنه طلب User Form 2M. هذا هو User Form 2M. نلاحظ أننا عندما نضغط هذا الزر يوجد طلب فتح لملف اسمه NewM. ونلاحظ في مراحل العمل يتم طلب حفظ باسم NewM. هذه المراحل سوف نأخذها في الدروس القادمة، لكن أحببت أن نأخذ اليوم زر كتاب جديد. ما هو الملف الذي يفتحه الذي هو موجود في المجلد CUS ضمن قالب سميناه NewM، ويتم إنشاء هذا الملف بتسلسل بمساعدة العداد. غدا إن شاء الله سوف نطلع على العدادة كيف هي سوف تعطي 11085 للكتاب الجديد. نلتقي غدا إن شاء الله في